هذا مش على الملاكمة في الجزائر هكا toujours يجيبوا النتيجة من قبل، ما في les filles ولا les garçons يجيبوا في الملاكمه. نتمنى لهم النجاح ثاني، ومع les تاع الغدوه ان شاء الله la finale تاع الدراري ان شاء الله يديروا في النتيجة اكثر ثاني ان شاء الله. الحمد لله انا بين.